سمعني اخويا نهضر معاك. انت خلي هذا الفيديو هذا. مشكلتك انت هو انك كنتي كتشوفني دوزت مع واحد ولا مع وحده واحد ال passé، انت كيجيك داكشي زوين. انا ملي كيطلع لي داكشي في الراس كنشوف واحد الاتجاه اخر. انت على حقاش ما مدوزش في حياتك وهادشي ماشي عيب، كتدخل عندي كتقول لي نزار راك فلتي هادي ولا خليتي هادي. اسمعني نهضر معاك، راه ماشي كلشي كيشوفك كيف كتشوفها انت، وماشي كلشي بحال عقلك. الواقع شفت انا ما احسن. اي واحد خليته ورايا راه ما بقاش مسوق ليه، يطلع ما يطلعش، يدير العسل يطلق، يخرج من الحبس ما يخرج، لا يهمني امره. كيهمني راسي وكنشوف حياتي وكنشوف الانسان اللي درت معاه relation او الانسان اللي تعاشرت انا وياه كيف غتكون حياتي معاه. يعني ما كنبقاش مسوق ليه، الله يسهل عليه، ما نتمنى ليه لا الشر ولا الخير، ما بغيتش نفكر فيه، كنحيدو من بالي. وانا اي حاجة كنديرها ما كندمش عليها. يعني اختاريت انا واحد الطريق، انا متاكد بان ديك الطريق ما ندمش عليها، لانني غيرت حياتي وغيرت راسي بسبب ديك الطريقة اللي اختاريت. يعني اي واحد هضر عليا ولا اي واحد مانع عليا راه ما عنده ما يدار، غادي يعمر وقته بيا انا. هذا الفيديو هذا درته للمشاهدين، ما درتوش للناس ولا هذا ولا هذا ولا شي واحد، درتو لكم نتوما باش تعرفوني كيفاش كنفكر. ونزار السبيتي نسخه واحدة ما كاينش منه جوج. تحياتي.